Hi يا guys، كيفكن؟ نحن اليوم التحدي تبعنا هو لعب الطابات. نحزر مين اللاعبين الطابات تحدي اليوم. يلا بابا حيشاركنا التحدي. يلا يا ريان، يلا اسحب. اسحاب قول مين هاد. ما عليه، فيك تشوف صورته، فيك تشوف صورته وتقول شو اسمه. Okay. افتح ورجيني. بيلينغهام سهل. خذ شو. برافو. كمل. فيك تفتح عيونك، ارجينا. مين هاد؟ ارجينا صورته. ورجينا صورته. عثمان. خسرت أصلاً. واحد. عثمان ديمبلي. يلا يلا اسحب تاني، خسرت واحد. أنا خسرت. اتركن خلص، اتركن. أنا خسرت. يلا كمل. ورجينا صورته. مين هاد؟ خلص هي اثنين. ده بدي اسوي هيك، انت شو علمتيني ليه هيك؟ فتح عيونك. فينيسيوس جونيور. ورجينا الصورة. لا لا. صح. برافو، لهلا 2-2. يلا كمل. حطها هونيك. يلا كمل. ازيك انا عمال فينيسيوس. يلا كمل 2-2. مين هاد؟ او بدري. فالفيردي. دور ارجينا اياها. 3-2، برافو ريان. لازم تعمل دور هيك ارجينا. مين هاد؟ مين هاد؟ فريق برشلونة. بس مين هو؟ هذا فريق برشلونة. خسرت، ما معك وقت، حط هونيك. 3-3. افتح. دور ورجينا ارجينا. اياه. مين هاد؟ يلا 4-3. صلاح. شو؟ ارجينا صورته. مين هاد؟ هل شو؟ يلا خسرت. 5-3. حط. افتح. حطيتوا لي صعبة. صعبة؟ خسرت. 6-3. 7-3، وهيك تكون ريان قلن خسرت التحدي. تحدي. بس فينا نعمل تحديات جديدة وانت بتنجح فيهم، صح؟ يلا وهيك بيكون خلص الفيديو. Bye. إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تحطون like واشتراك و share. Bye. Bye.